كره في نص الملعب تجلي وتعدي من اللاعب ايوفي اللاعب الاكوادوري، تصل ناحية فريق مونتيري. الهجمة الكره الطوليه منتهى الخطورة، تحرك مونتيري ممتاز، ولكن دربكه موجودة. والهدف الاول دربكه موجودة بين محمود ابو السعود مع على طول احمد فتحي، والهدف الاول لفريق مونتيري المكسيكي في الدقيقة الثالثة من عمر الشوط الاول. دربكه واضحة جدا وضغط واضح هجومي من لاعبي مونتيري المكسيكي، وقدروا مشاهدينا ان هم يسجلوا هدف اول، هدف التقدم بهديه موجودة من لاعبي ونجوم النادي الاهلي. هذه الاعادة مرة ثانية، راسية اللاعب ميزة وسط حراسة من لاعبي النادي الاهلي، وتحرك الطول ممتاز، ودربكه موجودة بين سيد معوض مع محمود ابو سعود، يستغلوها مظبوط لاعبي ونجوم مونتيري المكسيكي ويسجلوا مشاهدينا الهدف الاول. لعبه الاهلي عالية من ميزة، استلام بلمسه من دلجادو على الشمال، خطيرة منتهى الخطورة، خطيرة جدا الهجمة، منتهى الخطورة، عرضية قوية، والهدف والهدف الهدف الثاني لفريق مونتيري المكسيكي بقدم اللاعب الارجنتيني دلجادو، اللاعب دلجادو، والهدف الثاني لفريق مونتيري المكسيكي في الدقيقة 65 من عمر المباراة، 2-0. هذه العادة مرة ثانية، هذه العادة مرة ثانية، فيها شك، فيها شك مرة ثانية، فيها شك مرة ثانية. هذه الباصة وهذه الهجمة فيها شك كبير، فيها شك كبير. أعتقد في تسلل على اللاعب دلجادو، على اللاعب دلجادو، أعتقد في تسلل على دلجادو، ولكن مفيش رافة الصفارة. في هدف لفريق مونتيري المكسيكي، هدف الثاني بقدم اللاعب